احنا المرار. انا هنايا سكنت، هي داري الجديدة. هذا هو الباب، هادي داري الجديدة. دابا تتخيلوا شنو وقع. كنت حدا واحد العمارات كيعجبوني فيهم السكنة زوينة، ايوا وكنقول تنحلم تنقول يا ربي هذه هي داري الجديدة ان شاء الله. هنايا هاد les bâtiments هنايا حدا البحر، كاين البحر لتحت، كاين restaurant، كورنيش، les piscines، داكشي زوين صراحة. عرفتي دايزه كنقول يا ربي هذه هي داري الجديدة. هانتوما شفتوا هنايا كنقول زعما هذه هي داري الجديدة، يا ربي تسهل عليا ان شاء الله. ديزا واحد السيدة مسكينه قد الوالدة قالت لي امين بنيتي الله يسهل عليك امين. عرفتي زعما الحمد لله. هانتوما شفتوا عرفتي زوينين، كاين البحر لتحت، كاين البحر لتحت. الصراحة كنتمنى نسكن هنايا، تنتمنى نسكن هنا او ولا نسكن في اكدال، وحده في الجوج. عرفتي دعات معايا ديك المراة مسكينه، دعات معايا، قلت لكم دعات معايا ديك المراة مسكينه. يا ربي امين تكون دعوتها مقبولة، يا ربي امين. زوينين عرفتي، زوينين زوين هنا، زوين مفوج، والطبيعة والبحر حداك، حداك restaurant، وحداك القهاوي، وحداك الكورنيش ديال البحر، وحداك كلشي داكشي زوين الصراحة ما شاء الله. زعما مصاب ما كرهتش ربي يسهل عليا، يا نسكن هنا يا نسكن في اكدال، وحده في الجوج. انا نيتي زوينة، ما كنحسد حد، ما كنغير من حد، ما كنبغيش غير اللي يتعدى عليا ولا يتعدى ليا على مهمتي، صافي هادشي اللي ما كنبغيش. اما انا الله يعاون كل واحد، تيهمنيش، فهمتوا؟ الحمد لله مرضية الوالدين ومرضيه امي، وخدامه على امي ومرضيه امي. تنتمنى ربي يسهل عليا والله العظيم. دايزه. والمهم هذا هو اصدقائي، يلا تهلاو في راسكم، ما تنساوش like عافاكم، وشكرا لكم على المتابعة وعلى les likes تاعكم وعلى الكلمة الطيبة تاعكم. شكرا، يلا bye bye، تصبحوا على خير.